ما شاء الله تبارك الله. ضرنا بفضل الله ورحمه. اليوم 4 رمضان 1439. أمطار خفيفة، رشوش، ضباب وربيع، يا رب لك الحمد. اللهم اطرح مع نزولها البركة. ما شاء الله تبارك الله. اللهم صيبا نافع. حسب طعنتها وفتقها. لا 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 بحر وجابه، شفت لولا مع البحر كيف بحر وجابه. يا خبير البحر وبعد في الأعماق قالوا لي، يا لا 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 الأعماق قالوا لي الله من كاب شطب السوق والجلاب جابه. بيع بالرخص كان اللي جالبها أعماق قالوا لي، يا لا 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 أعماق قالوا لي لو يكون عبد من قد حباني صدق وريمان ما يكون خانني ومضيت عمري في نكدي. يا لا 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 في نكدي في شذا البنتيا وانبات الكادي بريمان. ليتني في شذا بن وفي ريمان كادي. لا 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 لا. سرى سرى البرق في عرض المخيل، سرى سرى والأرض راوية واكتست من كل عود، والأرض راوية واكتست من كل عود. على جنوب المملكة 20 ليل سلاح جارى ضاقت به الوديان وبطون السدود، ضاقت به الوديان وبطون السدود.